بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة ثانوي دفعة 27 في كل مكان، سواء حضرتك كنت طالب أولى ثانوي، تانية ثانوي، تالتة ثانوي دفعة 27، فاعلم جيدا يا صديقي إن المحاضرات التأسيسية دي هتبقى مفيدة جدا جدا ليك بمشيئة الله. اتفرج عليها، استفيد منها، اطلب منها معلومات. الحاجات ديت هتفيدك جدا على مدار العام. أهلا بك يا صديقي في أولى المحاضرات التأسيسية لدفعة 27. زي ما قلنا، سواء حضرتك كنت طالب أولى ثانوي أو تانية ثانوي أو تالتة ثانوي. لما قعدنا نفكر في المحاضرات التأسيسية نبدأ معاك إزاي ونعمل إيه، بدأنا نشوف بعض المشاكل اللي ممكن تواجهك طول السنة، ونبدأ اللي احنا نتكلم معاك إزاي تتعامل معاها، ازاي تقدر حضرتك تتعامل مع المشاكل دي على مدار العام. طبعا مع احترامي للسادة الأفاضل، كل شيخ وله طريقة، كل واحد بيبدأ بالحاجة اللي شايف ان الطلاب ممكن تبقى محتاجينها. طيب، في ناس قالت لك ما نبدأ من البارتس في سبيتش، يعني ايه ناون ويعني ايه فيرب ويعني ايه ادجكتيف. لا، الليفل مش هيبقى كده. خلي بالك، احنا بنعامل او بنخاطب عقلية لطالب خلاص هو اوريدي في ثانوي. تعال نبدأ بالمفيد، وتعال نبدأ بالحاجات اللي تأكل عيش، وتعال نقول لك أول محاضرة تأسيسية هنتكلم على إيه. حاجة أساسية عندك يا صديقي أيا كان مرحلتك، اللي هي how to deal with comprehension، قطعة الفهم. مفيش مرحلة أو مفيش امتحان ما بيجيبش قطعة فهم عليها أكتر من سؤال. المعروف دايما خلي بالك، ممكن ما تبقاش قطعة واحدة، ده ممكن تبقى قطعتين يا صديقي، زي تالتة ثانوي. لسه ولا بصور الفيديو ده لسه ما قلناش حاجة على تانية بكالوريا، حتى المنهج لسه ما نزلش. طيب دلوقتي يا مستر بيجي لي القطعة دي بتبقى من بره المنهج، وطبيعي جدا بيجيب تحتها أسئلة على القطعة ديت. 3/4 حضراتكم للأسف لسه ما عندوش التكنيك ازاي اتعامل مع القطعة ديت. طب ازاي اوصل للإجابة الصحيحة للأسئلة بتاعة الكومبريهنشن؟ طبعا بعض الناس يا صديقي بيستخدموا الطرق التقليدية يا سوسو، اللي هي ايه؟ اللي هي اشوف الكلمة تحت وادور عليها فوق. طب اشوف الجملة دي بتقول ايه؟ كل ده في النظام الجديد، في شكل الامتحانات الجديد يا صديقي ما بقاش موجود. ازاي اتعامل مع قطعة الكومبريهنشن؟ بسم الله سمي الله كده، وتعالى نتكلم شوية ازاي نتعامل ونطبق مع بعض. والفايل اللي احنا بنشتغل منه ده هتلاقيه موجود حضرتك في الديسكريبشن بتاع الفيديو PDF. اولا، ازاي اتعامل مع قطعة الكومبريهنشن؟ بص بقى معايا يا صديقي، بيجي لي في الامتحان قطعة زي دي كده اهي، متقسمة لأكتر من باراجراف، وبيجي تحتها بعض الأسئلة. الخطوات ابدأ بقى معايا كده، سمي الله كده، وامسك ورقة وقلم واكتب الكم معلومة الصغيرين دول قدام القطعة وقدام الأسئلة بتاعتها. ازاي اتعامل مع قطعة الكومبريهنشن؟ اسمع مني يا صديقي. أول خطوة، ما تقراش القطعة الأول، اقرا الأسئلة الأول يا صديقي. اقرا الأسئلة الأول يا صديقي، يعني سيب القطعة ما تبصش عليها، اقرا الأسئلة قبل القطعة. مستر سؤال، هو أنا لو قريت الأسئلة الأول هفهم حاجة بالكومبريهنشن من 10 ل 15%، بس قراءتك للأسئلة هتبدأ تديلك باك جراوند، خلفية كده، القطعة دي بتتكلم عن إيه. مش بس كده، ده كمان يا صديقي هتلاقي سؤال تحت بيسأل على حتة معينة، لما تيجي تقرا القطعة هتلاقي الحتة دي قدامك، من تعريف اللي هو سأل عليها تحت، فهتركز عليها. أول خطوة، اقرا الأسئلة الأول مرة أو مرتين. طب الخطوة التانية يا مستر، رقم الباراجرافز بتاعت القطعة. مستر أنا عندي كذا باراجراف، رقمهم. أدي نمبر 1، أدي نمبر 2، أدي نمبر 3، أدي نمبر 4. مستر إيه فايدة ترقيم الباراجرافز؟ لأنه أحيانا كتير جدا بتيجي أسئلة من الأسئلة اللي على الكومبريهنشن ويقول لك what is the main idea what is the main theme of the second paragraph، الفكرة الأساسية في الباراجراف الثاني. طب الرايتر الكاتب
كان قصده ايه في الباراجراف نمبر 3؟ يبقى اقرا الاسئله الاول، ادي رقم 1. رقم 2 يا صديقي فوق كده وصح، خلي بالك رقم الباراجرافز. قريت الاسئله، بدات يبقى عندي خلفيه القطعه دي بتتكلم عن ايه. رقمت الباراجرافز. اقرا القطعه اكتر من مره، اقرا القطعة أكتر من مرة. مستر بس أنا وأنا بقرأ القطعة معرض جدا، خلينا نتكلم من أول محاضرة كده بمصداقية. معرض جدا وأنا بقرأ القطعة يا مستر، هيقابلني كلمات جديدة أول مرة أشوفها. مستر في كلمات ما تعرضتش ليها قبل كده، طبيعي، ما هي القطعة بتيجي unseen، يعني من بره المنهج، يعني ملهاش علاقة بالمنهج. أعمل إيه؟ try to guess، حاول تخمن معاني الكلمات الصعبة حسب سياق الجملة. الأربع خطوات دول بعد مشيئة الله يساعدوك جدا في حل أي comprehension. نقول تاني، أول حاجة اقرأ الأسئلة كويس جدا قبل القطعة، وهنطبق الكلام ده ونشوف بنعمل فيه ايه. رقم 2 رقم الباراجرافز بتوعك. رقم 3 اقرا القطعة أكتر من مرة يا صديقي. رقم 4 حاول تخمن معاني الكلمات الصعبة. هنشتغل النهاردة كومبريهنشن كده لذيذة فيها أسئلة قوية، نعرف السيستم بنعمله ازاي وبنطبق الحاجات دي ازاي. تعال نشوف. ما تنساش اللي هنشتغله دلوقتي يا صديقي، هتلاقي الفايل PDF موجود في الديسكريبشن بتاع الفيديو. طيب سيب القطعة وادخل يا مستر على الأسئلة واحدة واحدة كده بقى، وهقول لك على كم معلومة كده من اللي يأكلوا عيش، من اللي هيفيدوك يا صديقي. طيب أول سؤال بيقول لي what is one benefit دي يعني فايدة. فائدة. قول لي فايدة من participating in sport. participate يعني المشاركة. قول لي فايدة من المشاركة في الرياضة، في السبورت. واداني بعض الاختيارات، مش عايز تقرا الاختيارات ما عنديش مشكلة. How do sports، الكلمة اللي تتكرر كتير في الأسئلة يبقى ده موضوع القطعة. تاني خليك ذكي، خليك ولد خبيث، خليك كده ناصح. الكلمة اللي تتكرر كتير في الأسئلة يا صديقي يبقى موضوع الكومبريهنشن بتاعنا. طب ما هنا قال لي what do sports، ايه ده سبورت وسبورت؟ واضح كده ولا لسه بقول بسم الله؟ واضح كده يا مستر ان القطعة دي هتتكلم على سبورت، دي حقيقة. طب ازاي السبورتس الرياضات امباكت يعني تؤثر، ازاي بتؤثر على المنتل هيلث؟ منتل يعني ذهني او عقلي او نفسي، في فيزيكال اللي هي الصحة البدنية، وفي المنتل الذهنية. عارف قرايتك للأسئلة لما تقرا سؤال زي ده يا شباب، ما اكيد هتيجي حتة فوق هيكلمني على المنتل هيلث، الصحة الذهنية او العقلية يا صديقي، يبقى انا هركز عليها. يبقى انا لما الحتة دي تجيلي وانا بقرأ القطعة هركز جدا، لان سأل سؤال عليها، لان سأل سؤال وقال لي ازاي الرياضات ديت بتؤثر على المنتل هيلث، الصحة الذهنية او العقلية بتاعتنا. طيب Why are athletes يعني رياضيين، الناس اللي بيمارسوا الرياضة. كلمة athletes يا ريت تكتب معايا، اللي هم الرياضيين. ازاي الرياضيين دول دايما بنشوفهم، واحد زي مو صلاح، واحد زي مرموش، ازاي بنشوفهم as role model. الكلمة دي مهمة، الكلمة دي مهمة واحفظها معايا. يعني ايه كلمة role model؟ يعني قدوة او مثل اعلى، نموذج يحتذى بيه. يبقى ازاي احنا بنشوف الرياضيين الناس المشهورة دي بنعتبرها as a role model. وهقول لك تاني ان كلمة role model يعني قدوة او مثل اعلى او نموذج يحتذى بيه. طيب what is a significant aspect يعني شكل، وجه. significant يعني مهم. ايه الحاجة المهمة في الانترناشونال سبورتس ايفنتس يعني احداث، لما بيحصل احداث رياضية زي كاس العالم، زي الاولمبيات اللي هي العالمية اللي العالم كله بيشارك فيه، في اهمية للحاجة دي. خدت بالك اللي انا في الاسئلة لما تيجي الحتة بتاعت المنتل هيلث، الصحة الذهنية،
أو العقلية هركز عليها. خدت بالك لما هتجيلي الحتة فوق واعرف أهمية قراية الأسئلة يا صديقي. لما تجيلي الحتة بتاعت الأحداث العالمية ليه مهمة هركز عليها لأن جايب عليها سؤال تحت. طيب How do community sports community يعني مجتمع زي society كده، رغم ان society مجتمع كبير community مجتمع صغير محدود. ازاي رياضات المجتمع او الاحداث الرياضية benefit قلنا benefit بتفيد neighborhoods المناطق السكنية neighbors الجيران، انما neighborhood المناطق السكنية الاحياء السكنية. في كم كلمة حلوين قوي زي neighborhood زي role model قدوة او نموذج او مثل اعلى. طيب which statement يعني جملة عبارة، في عبارة من دول بتؤكد impact of sport تأثير الرياضة والعبارة الصحيحة. سؤال زي ده يعني ايه؟ يعني في اكتر من جملة بيتكلموا على تأثير الرياضات، منهم واحدة صح والثلاثة الغلط. هو عايز التو. ليه بقول لك كده؟ لان ممكن سؤال يجي كده بس يقول لك not true مش حقيقي مش صح، خلي بالك. How does participating قلنا participating يعني المشاركة. ازاي المشاركة في الرياضات دي contribute to الكلمة دي مهمة بحرف الجر بتاعها بالpreposition يعني يساهم في. contribute to يساهم في. ازاي المشاركة في الرياضة بيساهم في البيرسونال جروث في النمو الشخصي. growth يعني النمو. طيب والسؤال الأخير what role الدور، خلي بالك عندنا كلمة role ورول اوعى تنسى. كلمة رول ده noun اسم يعني دور، أما كلمة رول تيجي verb وتيجي noun تيجي فعل وتيجي اسم. لو جاية noun يعني قاعدة أو قانون أقول لك الرولز لازم تتبعها، أما لو جاية verb معناها يحكم زي يحكم البلد جاي منها كلمة ruler. كلمة رولر دوت يعني مسطرة أو الحاكم بتاع البلد. طيب إيه الدور اللي التيم وورك العمل الجماعي بيلعبوا فيه سبورتس؟ أنا عملت إيه يا مستر؟ أنا عملت أول خطوة قريت الأسئلة قبل القطعة. من قرايتي للأسئلة استفدت بحوالي زي ما قلنا تقريبا 10-15% من مجمل القطعة. واضح جدا ان القطعة دي رقم واحد بتتكلم على سبورتس الرياضات. واحد. اتنين في حتة مهمة سألني عليها في الأسئلة هدور عليها وأنا بقرأ القطعة دلوقتي اللي كانت بتتكلم على المنتال هيلث الصحة الذهنية أو العقلية. سألني على دور الرياضات الجماعية، سألني على الانترناشونال سبورتس ايفنتس الأحداث العالمية بتفيد المجتمعات والرياضة ازاي. بعد ما قريت الأسئلة أروح للكومبريهنشن بتاعتي. فاكر يا مستر الخطوة التانية؟ أنا فاكر وارجع وراجعها. أول خطوة اقرأ الأسئلة كويس. رقم 2 رقم الباراجرافز. يعني يا مستر ده كده هروح مرقمه كده وكاتب اللي ده باراجراف نمبر 1. طب اللي تحتيه يا مستر أهو ده باراجراف نمبر 2. طب اللي بعده يا مستر الأخير باراجراف نمبر 3. عملت أول خطوتين بفضل الله كويس جدا. قريت الأسئلة قبل القطعة فهمت مجمل. رقم 2 رقمت الباراجرافز بتوعي. اقرا القطعة كويس وتراي معاها بقى الخطوة الرابعة try to guess وانت بتقرأ القطعة حاول تخمن معاني الكلمات الصعبة أو الجديدة. يلا بينا بسم الله. Sports are very important in society. قلنا society يعني مجتمع. مستر اللي اتكلمنا عليه في الأول بدأ هو يظهر يا مستر. واضح جدا ان القطعة فعلا بتتكلم يا مستر عن الرياضات. الرياضات ديت حاجة مهمة جدا في المجتمع. ليه؟ قال لي because they bring يعني تجلب بتجيب الناس مع بعض. bring يعني يجلب أو يحضر. people together بتجيب الناس مع بعض. and help them وبتساعدهم stay healthy يبقى صحي طبعا. تمارس رياضة تروح الجيم بتلعب أي نوع من الرياضات بيخليك طبعا صحي صحتك كويسة. وعكس كلمة healthy الانتونيم عكسها unhealthy. when people join sports لما الناس بتمارس الرياضات
They learn to work as a team. بيخليك يا مستر كده فريق واحد، خاصة في الرياضات الجماعية. كرة القدم، الباسكت بول، خلي بالك بيخليك كتيم كده متكامل. في كلمة جاية جامدة قوي هنكتبها ونعلم عليها قوي. Stay disciplined. disciplined يعني منضبط. كلمة discipline يعني الانضباط، الانتظام. يبقى بيخليك منضبط، حط لي عليها خط واكتب معناها. يبقى كلمة disciplined منضبط. يبقى بتساعدك الرياضات، ادالي شوية أهمية ليها. بتخليك كفريق واحد، فريق جماعي. بتعلمك تبقى disciplined منضبط. and build وبتبني inner يعني داخلي. strengths قوة داخلية. عارف يا جماعة بيديك ثقة في نفسك وبيديك كمان قوة بدنية. يبقى inner strength. اكتب معايا الكلمات الجديدة بالله عليك. قوة داخلية مهمة جدا، مهمة جدا. طيب many communities مجتمعات كتير hold يعني تعقد، بتعمل. في دول كتير ومجتمعات كتير بتعقد وبتعمل sports events، أحداث رياضية that invite people to join وبتخلي الناس كلها تشترك. مستر، طب ده يا مستر لما بيعملوا كده رياضات وتخلي الناس تشارك وتخلي الناس كده يا مستر كتيم واحد، ده بيساعدهم في ايه؟ قال لي يا مستر creating a feeling of unity. unity بتديهم احساس الوحدة. والكلمة دي ساعات بتيجي في الترانسليشن، في الترجمة يا صديقي. كلمة unity الوحدة، بتدي إحساس وحدة among بين locals أهل البلد. among يعني بين. بالمناسبة كلمة among في معلومة مهمة أوي عايز أقولها لك. في كلمة اسمها يا مستر، ركز في اللي أنا هقوله ويا سلام لو كتبتها هتحتاجها في المنهج بتاعك طول السنة. في كلمة اسمها between، وفي كلمة اسمها among. في كلمة اسمها between وفي كلمة اسمها among. ده يا مستر بين. طب ما كلمة among برضو يا مستر بين. ايه الفرق يا مستر؟ ركز قوي في الحتة دي يا جماعة. كلمة between بين اتنين بس، ممكن بني آدم وممكن حاجات. مستر الحاجة دي بين عمر وهاني. between عمر and هاني. بين الترابيزة والكرسي. between the table and the chair. خلي بالك يبقى between بين اتنين بس. أما كلمة among مجموعة أو بنقولها بين أكتر من اتنين. عشان كده لو جالك مثلا في سؤال الترانسليشن الترجمة وقال لك مثلا لازم يكون في تعاون cooperation بين الدول، وتلاقي ما هي ترانسليشن اختياري. طب يا مستر دول مش دولتين، يبقى between ولا among؟ لا رد عليا، رد عليا الله يبارك لك. طبعا تبقى among عشان كتير. يبقى كلمة between بين اتنين بس. اما كلمة among يا صديقي بين اكتر من اتنين. خدنا كام كلمة وكم معلومة حلوين قوي افكرك. قلنا قدوة او مثل اعلى role model. قلنا منضبط، احفظ معايا، ردد معايا، disciplined. الفرق بين رول ورول. رول يعني دور، رول يعني يا مستر قاعدة أو قانون أو يحكم. قلت يا صديقي between و among. قلنا between بين و among برضو بين. بس يا مستر between بين اتنين بس. أما يا مستر كلمة among بين أكتر من اتنين أو بين مجموعة. طيب نرجع تاني يا صديقي. يبقى بعض المجتمعات بيبدأوا اللي هم يعملوا يا مستر أحداث رياضية يخلوا الناس يشتركوا، بيدي إحساس. كلمة كانت مهمة، إحساس يا مستر اليونيتي الوحدة. وقلنا كمان يا مستر among بين أكتر من اتنين، عشان كده قال لي among the locals اللي هم أهل البلد. طيب أول باراجراف كان بيتكلم على أهمية الرياضة والمجتمعات اللي بتعمل أحداث رياضية وإزاي الرياضة بتقرب الناس مع بعض. كويس جدا. خش على الباراجراف نمبر 2. Sports also have positive effects. effects يعني آثار. وخلي بالكم يا شباب، خلي بالكم يا شباب إن في حاجة اسمها effect وeffect.
دي أولها إيه؟ اكتب المعلومات معايا. ودي أولها إي. اللي بالإيه دي verb، ده الفعل يؤثر. وعلى فكرة معلومة ليك، ملهاش حرف جر، ملهاش preposition. كلمة affect بالإيه ده الverb فعل يؤثر وملهاش preposition، ملهاش حرف جر. أما كلمة effect بالإي خلي بالك noun اسم، يعني تأثير. يبقى ده الفعل وده الاسم، دي الفيرب ودي الناون. وعلى فكرة الناون ده يا صديقي effect ليه حرف الجر بتاعه on، ليه حرف الجر بتاعه on، خلي بالك. يبقى الفيرب affect، الناون effect، اوعى تنساها. طيب يلا يا مستر، هنا طبعا جايه الناون اللي هي آثار. الرياضة ليها آثار بوزيتيف إيجابية. العب يلا بقى. mental health. ما هو في الأسئلة تحت كان في سؤال على الحتة دي. ما هي في الأسئلة تحت كان في حتة على حتة المنتال هيلث يا صديقي، أهي جت. عرفت بقى يا صديقي فايدة قراية الأسئلة؟ عرفت فايدة قراية الأسئلة. هركز هنا قوي، هخلي بالي قوي ازاي المنتال هيلث، الصحة الذهنية العقلية، الرياضة ازاي بتأثر فيها، ازاي ليها تأثير السبورتس الرياضات على المنتال هيلث الصحة النفسية او الذهنية يا صديقي. طب بتعمل ايه يا مستر؟ هو قال لي ان ليها آثار إيجابية positive effects على المنتال هيلث، على الصحة الذهنية او النفسية او العقلية. playing sports regularly. كلمة regularly دايما اللي اخره ly بيبقى adverb حال، معناها بانتظام. يبقى كلمة regularly الكلمات اللي آخرها ly معظمها مش كلها بتبقى adverb حال. قال لي يا مستر ممارسة الرياضة، اللي انت تلعب الرياضة بانتظام، كان بص بقى اهي حتة المنتال هيلث بيساعدني في ايه اهو، reduce stress. ادي واحد. يعني ايه يا مستر reduce stress؟ يعني بيقلل. reduce يعني يقلل. stress التوتر او الضغط. يبقى اول فايده من فوائد السبورتس الرياضات على المنتال هيلث، على الصحه الذهنيه او العقليه، ان هي رقم واحد اهي reduce stress، اللي هي يا مستر بتقلل الضغط او التوتر بتاعي. طيب يا مستر ايه كمان؟ قال لي يا مستر نمبر 2 and help people، وبتساعد الناس feel better، تحس افضل في ايه about themselves. فعلا يا جماعه يمكن الشباب بالذات مجربين الحته دي. عارف لما واحد ينتظم في الجيم كده وبتاع ويفرغ كده الطاقه اللي جواه، بيحب الحاجه دي، خاصه لو جسمه كده بدا يظبط وبتاع، عارف بيحسسه كده اللي هو كده جامد كده، بيبقى موضوع الجيم بالنسبه له حاجه مؤكده. عارف ممكن يضيع اليوم كله بس يروح الجيم ليه؟ حاسس بنفسه، بيفرغ الطاقه. يبقى تاثير الرياضات الايجابي البوزيتيف على المنتال هيلث، على الصحة الذهنية أو النفسية، قلت يا صديقي أول حاجة أهو reduce stress، بتقلل الضغط والتوتر اللي عليك، أدي واحد. رقم 2 قال لي يا مستر help people، بتساعد الناس تاخد ثقة في نفسك. feel better، تحس ان انت افضل وحاسس كده بنفسك وحاسس كده ان انت ولد جامد. many athletes، على فكرة athletes اللي هم الرياضيين، وجت في الأسئلة تحت. يلا بقى عشان هنلعب لعبة حلوة دلوقتي. معظم والعديد من الرياضيين inspire، خلي بالك بقى عشان في جملة حفظ، يلهم. يلهم في جملة هنحفظها طول السنة، أهم جملة. حضرتك لو كنت من طلاب السنتر بتوعنا، أول حصة بمشيئة الله هشوفك فيها هسأل على الجملة دي، اللي هيقولها صح ليه سيربرايز، ليه مفاجأة. الجملة أهو يا معلم، هاني مجدي، دي حفظ يا ولا، دي حفظ يا ولا، دي طول السنة
تحضر سنتر او اونلاين، كل حصه اهم جمله، اهم جمله. ماله يا مستر از؟ راح انا اسالك بقى، انت قدامي بقى، هزنقك بقى. هاني مجدي از هتقول لي the most inspiring teacher. الجمله دي حفظ، الجمله دي حفظ يا ولا. inspiring يعني ملهم، اكتر مدرس ملهم بمشيئه الله، وهتجرب وتشوف بعينك بمشيئه الله. يبقى انا هسالك وهنقولها مع بعض 3 مرات، ويا رب اللي يقولها معايا يا رب السنه دي تجيب مجموع كبير جدا. هاني مجدي is the most inspiring teacher. لا تاني، لا ده انا دعيت لك ربنا يكرمك. تاني، هاني مجدي is the most inspiring teacher. يا واد قول، يا بنتي قولي. هاني مجدي is the most inspiring teacher، أكتر مدرس ملهم بمشيئة الله. هاني مجدي is the most inspiring teacher. طيب inspire يلهم. الرياضيين المشهورين قوي بالذات يا جماعة، عارف واحد زي مو صلاح راح تركيا دلوقتي، واحد زي مرموش، واحد زي مش عارف مين في ألعاب القوى، واحد زي مين في السباحة. الناس المشهورين دي الرياضيين دول بيلهموا young people، طبعا الشباب، طبعا اي شاب بيلعب رياضه نفسه يبقى زيهم. بيلهموهم to ايه؟ to chase. حط خط واكتب الكلمات الجديده، انا مش عارف معناها. ما احنا قلنا يا صديقي في خطوات التعامل مع الكومبريهنشن try to guess، حاول تخمن. طب يعني ايه يا مستر تشيس؟ يعني يطارد their dreams، يجري ورا احلامه، يطارد احلامه. لازم احاول يا مستر اخمنها. and aim high، ويهدف لأعلى، نفسه يعلى. يبقى اللاعبين الرياضيين بيلهموا الشباب، بيبقى ليهم، ما هو تحت سألني ازاي دول بيبقوا رول موديل، بيبقوا قدوة أو نموذج يحتذى بيه، اللي هم بيلهموا الشباب، اللي بيخلوا الشباب كده يجروا ورا أحلامهم. نفسي أبقى زيه، نفسي اوصل للليفل دوت. خلي بالك هو ده اللي بنتكلم عليه. طيب واضح جدا ان في الباراجراف الثاني افكرك، الاول كان بيتكلم على اهميه الرياضه، واللي انت تبقى ديسيبلين، منضبط، وروح الجماعه، والانر سترينث، والقوه الداخليه. الثانيه كانت بتتكلم على، او الباراجراف الثاني، ازاي الرياضه ليها بوزيتيف افكتس، اثار ايجابيه على المنتل هيلث، على الصحه الذهنيه او العقليه. وقلنا يا مستر ان هو بيعمل اكتر من حاجة وبتساعدني في اكتر من حاجة منها. رقم 1 كانت ريديوس ستريس، اللي بتقلل التوتر والضغط. رقم 2 بتخلي الناس فيل بيتر، يحسوا ان هم افضل كده بنفسهم. كمان اتكلم على حتة ان الاثليتس، الرياضيين او الناس المشهورين، بيلهموا الناس وبيبقوا ليهم رول موديل، قدوة او نموذج او مثل اعلى ليهم. طيب الباراجراف نمبر 3، الباراجراف الثالث والاخير، سبورتس بروموت. الكلمه دي مهمه وهنتكلم عليها شويه. كلمه بروموت يعني يعزز او يشجع. الكلمه دي عشان ايا كان مرحلتك هتقابلك السنه دي كتير، هكلمك عليها نص دقيقه. هقول لك يا مستر ان كلمه بروموت خلي بالك منها. بالله عليك اكتب معايا، بالله عليك اكتبي، استفيد كده من اول حصه تاسيسيه مع بعض. كلمه بروموت يعني يعزز او يقوي او يشجع. في كلمات كتيره جدا سينونيم، مرادف لكلمه بروموت. زي ايه؟ حاول تفكر كده، قول لي كده اي كلمه تيجي في بالك. يشجع، يعزز، يقوي، يؤيد، اي حاجه. سامع سامع سامع، جدع. في ناس قالت الكلمة المشهورة اللي هي encourage. ادي واحدة فعلا يا مستر. من الكلمات اللي بتساوي كلمة promote كلمة encourage. ايه كمان؟ يدعم، يساند، ممكن support. حلوة قوي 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 قوي، فعلا يا مستر ممكن كلمة support. طب حد يعرف حاجة تاني يبقى حد جامد قوي، يبقى حد على الرايق، حاجة تاني تساوي promote؟ احنا قلنا بتساوي encourage، قلنا بتساوي support. عايز حاجة كمان اقول لك انا يا صديقي؟ كلمة promote بتساوي ايه كمان؟ كلمتين حلوين قوي.
كلمة اسمها enhance، يا رب تكون بتكتب كل كلمة، يحسن يشجع. وكلمة اسمها boost، خلي بالك دبل او، يعني يعزز يعني يشجع، لان لو بالاي يعني يتفاخر. بوست. يبقى كلمة promote، اكتب يا صديقي، اكتب يا دكتورة، قلت يعزز او يشجع او يقوي، زي encourage، يا رب تستفيد بالمحاضرة الصغنونة ديت، زي كلمة support، زي كلمة enhance، زي كلمة post. طيب نرجع تاني. قال لي يا مستر الرياضة دي بتشجع أو بتعزز cultural exchange، يعني التبادل الثقافي أو الحضاري. cultural exchange، التبادل الحضاري أو الثقافي. and understanding، والتفاهم. events، الأحداث العالمية اللي سأل عليها تحت، الانترناشنال ايفنتس، زي الاولمبيكس، الاولمبياد اللي بتتلعب كل 4 سنين، اللي بيشارك فيها ناس من مختلف دول العالم وجميع الرياضات على فكرة في الاولمبياد. allow، بتسمح للاثليتس، للرياضيين from different countries، من دول مختلفة to compete. كلمة compete دي verb يعني يتنافس، النون منها اسمه competition اللي هي المنافسة. يا رب كنت بتكتب كل كلمة اكتبي. يبقى compete ده verb يتنافس، أما competition ده النون المنافسة نفسها. بتسمح الأحداث العالمية زي الأولمبياد بتخلي الرياضيين من دول مختلفة من different countries اللي هم يتنافسوا and learn about each other. طبعا بيتعلموا من بعضهم البعض، ما هو ده الكالتشرال اكسشينج، ما هو ده التبادل الثقافي. This helps، وده بيساعد create، بيكون بيخلق نوع من أنواع respect، الاحترام and unity، والوحدة. showing how sports، بتوريك الناس أو الرياضات بتقدر ازاي connect، تربط الناس من various يعني متنوعة، backgrounds، من خلفيات متنوعة. قرينا القطعة ويفضل تقراها مرة تانية. تعال نخش على الأسئلة بتاعتنا. معرض جدا وهتشوف دلوقتي الكلام ده، تلاقي الأسئلة فيها لعب شوية. انت فهمت القطعة، ما تنساش الخطوات، قريت الأسئلة الأول، رقمت الباراجرافز، بدأت تقرا القطعة مرة أو مرتين، وبدأت تجس تخمن معاني الكلمات الصعبة. مهم جدا في وسط الأسئلة يا شباب، ركز جدا، الكلام ده تستفيد منه وتعرفه على مدار السنة، ربنا يحيينا ويحييك، إن تبص على كل الاختيارات، حتى لو قبلك في وسط الاختيارات الإجابة تحس اللي هي صح، انت حاسس ان الإجابة دي صح، بص على بقية الاختيارات لأن قد يكون في إجابة أصح. تاني بص على الأربع اختيارات، معرض جدا وانت بتشوف الاختيارات انت شايف ان التشويس دوت او الاوبشن ده الاختيار ده صح، بس ممكن لما تكمل الباقي تلاقي اختيار أصح منه، هختار الأصح مش الصح. طيب what is one benefit، قول لي فايدة من فوائد participating، المشاركة في الرياضة. هل المشاركة في الرياضة بتفيدني في ايه؟ هل اللي انا مارس الرياضة ومارس السبورتس الرياضات بتفيدني في ايه؟ تعال نبدأ. هل increased بتزيد isolation؟ الكلمة دي مهمة. isolation يعني العزلة، بتزود العزلة؟ بالعكس، دي الرياضة بتؤدي أو بتسبب اليونيتي، الوحدة مش العزلة، يبقى دي مستبعدة. lack يعني نقص، قلة، نقص أو قلة. community involvement، تشارك الناس، involvement يعني التورط أو المشاركة، بتقلل المشاركة؟ لا طبعا. decreased بتقلل physical activity، النشاط البدني؟ لا طبعا. development بتطور وتزود، العب يا صديقي. team work العمل الجماعي، طبعا قال لي في اول باراجراف اللي هي بتزود العمل الجماعي and discipline والانضباط. يا مستر فعلا فعلا، وفي اول باراجراف قال لي الكلام ده، قال لي اللي هي بتؤدي لليونيتي
وبتخلي الإنسان disciplined منضبط. يبقى فعلا يا مستر الإجابة بتاعتي هتبقى letter D. السؤال التاني، How do sports إزاي الرياضات بتؤثر على المنتال هيلث؟ ارجع الأول. في المنتال هيلث قال لي اللي هي بتقلل الضغط، بتخلي الناس تحس ان هي افضل، خلي بالك، وليها تأثير بوزيتيف ايجابي. طيب زي increase، خلي بالك من الصيغة ومن استخدام الافعال، بتزود الضغط. بالعكس ده قال لك اللي هي reduce او decrease بتقلله. لا طبعا. have no effect ملهاش اي تأثير على المود، على الحالة النفسية. بالعكس ليها تأثير، وبتخلي الانسان يا مستر بيحس اللي هو better افضل كده، وحاسس بنفسه كده، وحاسس اللي هو حد كده جامد. يبقى برضو لا. زي improve بيحسنوا mood الحالة المزاجية and self esteem وتقدير الذات. يا مستر، يا مستر فعلا دي صح. خلي بالك هي دي صح وجميلة، بس برضو اقرا الاختيار الأخير لعل وعسى. عشان كده بقول لك مش مجرد بتلاقي الإجابة اللي تحس اللي هي صح تختارها، كمل كل الاختيارات عشان توصل للإجابة المظبوطة. طب هل زي complicate يعني يعقد، بيعقد personal relationship بيعقد العلاقات؟ بالعكس ده بيوسع العلاقات. يبقى فعلا يا مستر الإجابة الصح بتاعتي طلعت letter C. Why are athletes ليه الرياضيين ليه بنعتبرهم رول موديل، قدوة أو نموذج أو مثل أعلى؟ الحتة اللي هم انسباير. طبعا يا مستر تعال نشوف اختياراتنا. زي avoid يعني يتجنب. هل اللي هم بيتجنبوا challenges التحديات؟ بالعكس لا طبعا يا مستر، دول بيخشوا في أفضل التحديات وبيوصلوا لنا اللي هم ناس جامدين لدرجة اللي هم بيبقوا رول موديل، قدوة ونموذج. زي inspire يا ولا هاني مجدي is، يا رب اللي يقول يجيب مجموع كبير، the most inspiring teacher. طيب بيلهموا اليانجر جينيريشنز، الكلمة دي بتيجي في الترجمة، الكلمة دي مهمة، الكلمة دي هايلايتر. جينيريشنز يعني أجيال، بيلهموا الأجيال القادمة. طبعا ونفسك تبقى زي مو صلاح ومرموش وغيره. دي يا مستر جميلة، كمل اختياراتك. زي فوكس يعني يركز، زي concentrate بيركزوا only فقط على البيرسونال سكسس نجاحهم الشخصي. لا دول انسباير بيلهموا الاجيال القادمه. زي discourage بيحبطوا المشاركه في الرياضه، participation يعني المشاركه. لا طبعا، يبقى هم فعلا letter B. قلنا الاثليتس دول انسباير بيلهموا الاجيال القادمه والشباب القادم ان هو يبقى حاجه كبيره وان يوصل لليفل كويس. يلا اللي بعده. What is a significant aspect؟ هات لي أهمية للأحداث الرياضية. كان ادالي مثال اللي هو الأولمبيكس. يا ترى اللي هي الأحداث الجماعية العالمية زي كأس العالم وزي الأولمبيات أهميتها في إيه؟ تعال نشوف. زي promote اتكلمنا عليها كتير دلوقتي، وقلنا promote يعني يعزز أو يقوي. بيعززوا الكالتشرال اكسشينج، التبادل الثقافي والتفاهم. دي حقيقة. لما قلنا الناس كان في آخر باراجراف لو فاكر قال لي فعلا اللي هو بيبقى فيه cultural exchange و understanding، ناس من مختلف الجنسيات والدول بيتنافسوا مع بعض compete together، بيستفيدوا مع بعض في تبادل ثقافي وحضاري. الإجابة الأولى كويسة، بس برضو هكمل بقية الاختيارات. طيب دي جميلة. زي هايلايت بيلقوا الضوء على competition، قلنا competition المنافسة والverb compete، على المنافسة فقط، تنافس بس لا، في تبادل ثقافي، في cultural exchange، في تفاهم. only دي لا. زي isolate يعني يعزل، بيعزلوا الدول عن بعض. بالعكس برضو لا، الدول بتتجمع مع بعض. زي limit بيحدوا، يحد يعني يقلل من المشاركة للبروفيشنالز للمحترفين. لا طبعا، دي بتزود فرص المشاركة.
يبقى فعلا الإجابة بتاعتي كانت طلعت أول إجابة إن أهمية الأحداث الرياضية العالمية اللي هي بتعزز وتزود التبادل الثقافي والتفاهم بين الناس وبين بعض، خاصة للناس اللي بتشارك كلهم بيبقوا من different countries، دول مختلفة. How do community sports، ازاي الرياضات المجتمعية والأحداث بتاعتها بتفيد الناس؟ They create، هل هم بيخلقوا division، انقسام among residents، division يعني انقسام بين الريزيدنتس المقيمين، يعني الناس اللي ساكنة بيبعدوهم عن بعض، انقسام بينهم؟ لا طبعا يا مستر. اكتب يا جماعه الكلمات الجديده بالله عليك، بالله عليك. كلمه ديفيجن انقسام، ريزيدنس المقيمين، لا طبعا. زي فوستر، فوستر بيعزز، زي بروموت بيعزز ويقوي احساس البيلونجينج، بيلونجينج يعني انتماء. and كاميرودي، كاميرودي يعني ايه يا مستر؟ يعني الزماله، بتعزز روح الانتماء والزمالة. طبعا، طبعا. زي discourage، discourage عكس encourage، encourage يشجع، discourage يحبط. هل يا مستر بيحبطوا وبيقللوا من الفيزيكال اكتيفيتي، من النشاط البدني؟ لا طبعا. طب يا ترى هم فقط للإليت أثليتس؟ هي أثليتس يعني رياضيين، إليت يعني النخبة. يعني ايه يا مستر النخبه؟ يعني الناس اللي هم التقال قوي؟ لا طبعا. بقى الناس التقال بس هم اللي بيشاركوا؟ لا طبعا يا مستر. طلعت ليتر بي اللي هي فعلا زي فوستر، بيعززوا وبيقووا روح البلونجينج الانتماء، والكاميرودي روح الزماله والوحده اليونيتي بين الناس. انهي ستيتمنت؟ قلنا كلمه ستيتمنت يعني جمله او عباره. ايه الجمله او العباره اللي هنا صح؟ true. ممكن يقول لك not true. ركز جدا في صيغه السؤال. العباره الصح عن تاثير الرياضه. يا ترى سبورتس كان بريدج بتسد، بريدج يعني كوبري، لو فيرب يسد، بتسد الجابس الفجوات؟ طبعا بتسد الفجوات عشان بتقرب الناس مع بعض، دي كويسه. طب يا ترى سبورتس الرياضات have no effect، يا جدع يا جدع، ملهاش تأثير على المنتال هيلث، على الصحة الذهنية؟ لا طبعا ليها تأثير. فاكر؟ reduce stress، بتقلل الضغط والتوتر وبتخلي الإنسان يحس اللي هو better، أفضل في كل حاجة؟ لا برضو. سبورتس بتفيد بس الإليت النخبة؟ لا، دي بتفيد كل الناس حتى اللوكالز أهل البلد. سبورتس encourage، الرياضة بتشجع unhealthy، تخليه غير صحي؟ لا طبعا. يبقى بتسد الفجوات لانها بتقرب الناس من بعض، لان قال لي فوق حته اليونيتي الوحده اللي بتعملها بين الناس وبعضها البعض. How does participating in sports، ازاي المشاركه في الرياضه بيؤدي؟ وقلنا كلمه contribute to، خلي بالك من حرف الجر. على فكره contribute to من الكلمات اللي فيها to بس ما يجيش وراها infinitive، ما يجيش مصدر، بيجي بعدها noun اسم او ing gerund. ازاي الرياضة بتساهم وبتشجعنا وبتؤدي الى personal growth، نمو شخصي. promoting بتزود بتعزز. ايه ده؟ laziness الكسل، بقى ممارسة الرياضة بيزود الكسل؟ لا طبعا يا مستر. by developing بتطور resilience، الكلمة دي مهمة واكتبها، واكتب كمان بتساوي ايه؟ المرونة. تخلي عندك مرونة كده، زي flexibility. اكتب يا صديقي كلمة resilience المرونة زي flexibility. مستر بتطور المرونة، بتزود المرونة والديسيبلين والانضباط، دي حقيقة على فكرة. وقال لي في أول باراجراف بيخلي الإنسان disciplined، يبقى دي صح. كمل بقية الاختيارات يا صديقي. by encouraging بتشجع self doubt. ايه ده؟ كلمة doubt يعني الشك، بتؤدي لأنت تشك في نفسك؟ لا طبعا. by limiting بتحد بتقلل من social interactions، من التفاعلات الاجتماعية، بتقلل تفاعلات اجتماعية؟ لا دي بتزودها. ده الناس لما بتتقابل مع بعض في الانترناشونال ايفنتس، في الأحداث العالمية،
مستر بتسد الفجوات وبيبقى فيه cultural exchange تبادل ثقافي، يبقى الإجابة بتاعتي طلعت letter B اللي هي بتطور وبتزود المرونة والانضباط بين الناس. آخر سؤال بيقول لي what role، إيه الدور اللي التيم وورك العمل الجماعي بيلعبه في سبورتس؟ يا ترى it hinder، الكلمة دي مهمة أوي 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 وساعات بتيجي في الترانسليشن في الترجمة يا صديقي. الكلمة دي verb فعل يعني يعوق أو يمنع. هل يا ترى الدور اللي العمل الجماعي بيلعبه إن هو بيعوق بيمنع individual performance، العرض الفردي بيمنعه؟ لا طبعا. طيب it only applies، بتخليك تشارك بس في التيم سبورتس؟ لا طبعا. it is less important، يا ترى التيم وورك أقل أهمية، less أقل أهمية من individual effort يعني الجهد. individual فردي أقل من الجهد الفردي؟ لا طبعا. على فكرة كل إنسان في التيم وورك في العمل الجماعي بيبقى ليه دور، ولو كل واحد يا صديقي أدى دوره صح التيم وورك هينجح. لا برضو. طب بص الإجابة الأخيرة it foster، كل شوية تجيلنا قلنا foster verb يعني يعزز أو يقوي. بتعزز الكلمة دي من الحصة التأسيسية، بقول لك ممكن تيجي السنة دي أيا كان مرحلتك يا صديقي. بتعزز الكولابوريشن التعاون، الكلمة دي مهمة بتساوي cooperation. يا رب تكون بتكتب، أقسم بالله اللي كتب معانا الكلمات في الفيديو ده طلع بشوية حصيلة كلمات مجرمة. هل بتعزز وتشجع collaboration أو cooperation التعاون and success والنجاح؟ طبعا يا مستر طبعا. دايما بربط التيم وورك العمل الجماعي بالكلمة دي، cooperation أو collaboration بالتعاون، ما هو تعاون مع بعض، ما الناس كلها مع بعضها. يبقى فعلا الإجابة letter D. هقول الكلمتين دول تاني عشان مهمين قوي. كلمة individuals الأفراد، كلمة يا صديقي hinder the verb يعوق أو يمنع، كلمة collaboration قلت التعاون وبتيجي في الترجمة زي كلمة cooperation. بفضل الله وصلنا لنهاية الأسئلة بتاعتنا والإجابات بتاعتنا. الفيديو البسيط ده اللي كان أولى المحاضرات التأسيسية اتكلمنا مع بعض يا صديقي على إزاي تتعامل مع الكومبريهنشن أو قطعة الفهم. أفكرك سريعا اللي حضرتك بتقرأ الأسئلة قبل القطعة تاخد فكرة عامة عن القطعة بتتكلم عن إيه. 1. رقم 2 إن حضرتك بترقم الباراجرافز بتوعك. رقم 3 بتقرأ القطعة مرة أو مرتين. والخطوة الأخيرة إن حضرتك بتحاول تخمن معاني الكلمات الصعبة وانت بتقرا الاسئله. حتى لو لقيت الاجابه الصح اقرا بقيه الاختيارات، قد يكون في اجابه او اختيار اصح من اللي انت هتختاره. خلي بالك الموضوع بسيط، اللي جاي ان شاء الله هيبقى تدريب على الحاجات ديت، وباذن الله تبقى سنه خير ليكم. اعمل حسابك على حاجه، سواء حضرتك كنت اولى ثانوي او تانية ثانوي او تالتة ثانوي من دفعة 27، ابدأ زي ما انت عايز. ما تسمعش ودنك لحد. ابدأ جامد قوي؟ لا، ابدأ مريح عشان ما تتعبش. اوعى تراكم. ابعد السنة دي يا صديقي عن كلمة تراكم. مصيبة ثانوية تراكم. راكمت تقع، سواء سنتر او اونلاين. ما تراكمش. شد حيلك للمحاضرات الجاية. ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة بتاعتنا اللي دي هينزل عليها سواء أولى تانية تالتة حاجات باستمرار تقريبا كل أسبوع مع بداية السنة. شد حيلك، اجمد. اوعى تنسى هاني مجدي، لا رد عليا، is the most inspiring teacher. استحلفكم بالله قبل نهاية الفيديو تدعوا لأمي بالمغفرة والرحمة. ربنا يغفر لك يا أمي ويرحمك، اللهم أمين. شد حيلك واجمد يا بطل، ونشوفكم على خير.